السلام عليكم la famille، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بالصحة والعافيه. الاخوان، هذا النهار ما نهضروش على الماطر، جينا نهضروا على ال pièces، نعرفوكم بال pièces اللي عندنا اولا نذكركم الناس اللي كيعرفونا وحنا غنيين على التعريف هنا في الضحى ديال الزيتون. الاخوان، اليوم جينا نذكركم بال pièces اللي كاين عندنا كامل. الاخوان، غتبداو معنا، عندنا ال pièces ديال هيغلوند، جميع الانواع ديال ال pièces ديال هيغلوند، كلشي متوفر عندنا. الاخوان، pièces ديال الموطار، تحية لموالين الموطار. pièces ديال الموطار الاخوان كلهم متواجد عندنا، جنيوحات، الصدريات الاخوان، ال cache phare، cache compteur، ال fâche، ال cache ديال الماكينه. المهم الحوايج اللي كتحتاجوا ديال يعني اللي كتحتاجوا ديما فراهم كاينين عندنا. عندنا ال pièces ديال الاطلس عندنا الاخوان، ال pièces ديال الاطلس، تبعني هنا السي بدر. عندنا ال pièces ديال الاطلس، البونتير وديال ديابلو ديال SH 50، ال pièces ديالها كامل، الدفوات ديالها راهما ليه. الاخوان، عندنا ال pièces ديال البيكان SH، حتى هي عندنا ال pièces ديالها كاينه. الاخوان، جميع القطع ديالها متوفره. ال pièces ديال الصانيه ما عندناش فيه كلشي ولكن كاينه شي حاجه. الاخوان، pièces ديال الكوبر S-Line باقا عندنا شي حاجة ال pièces ديالها. pièces ديال البيكر كروس الاخوان، وهي اللي كنهضر عليها ديما. البيكر كروس الاخوان والبيكر بيدو راه ال pièces ديالها قليل قليل بزاف في السوق، ولكن راه هي عندنا حنايا متواجدة. الاخوان، جميع القطع الغيار متواجدين عند فاس موتور. الاخوان، بالنسبة اليوم الاخوان جينا نهضروا على واحد les articles اللي هما جدادين واللي هما مهمين. هاد les articles هادو متواجدين عندنا وبكثرة الاخوان. منهم هاد les sacs الاخوان، فإلا ما كنتي motard وما كانش عندك هاد ال sac راه ناقصك بزاف ديال الحوايج. الا كنتي motard وعندك الموطور وما كتستعملش هاد ال sac راه ناقصك بزاف ديال الحوايج. علاش؟ حنا les motards كاملين كنعانيو من ال plan ديال الجيب ديالنا، ديما الجيب ديالنا التليفون كيطيح لنا منه والبزطام، بزاف د الحوايج. فهاد الشنطة هادي الاخوان زوينة زوينة بزاف. انا نوريكم الطريقة ديال الاستعمال ديالها باش تعرفوا كيفاش كدير تخدمها. الاخوان، شوفوا الشكل اللي كتجيبه كيفاش داير، شكل زوين انيق. كتجيب les marques، كتجيب واحد المجموعة ديال les marques. الاخوان، خليكم معنا باش تشوفوا كيفاش كتجي. بالنسبة les motards الاخوان، هانتوما ها هي التشكيلات كيفاش كتجي الاخوان. voilà، هادشي كي راه كتجيب الشكل زويون. ها انت جايبه الجيب الكبير ديالها الاخوان الاول، السلسلة راه imperméable، ما كتدخلش الماء بالنسبة للشتا. بالنسبة للسلسلة الثانية الاخوان، راه جايبه جيب دخلاني حتى هو راه imperméable. شوف باش مصوبه هاد الشكاره هادي راه كله imperméable، ما كيدخل لا ما لا شتا لا حتى شي حاجه. الشكل ديالها كيجي انيق في اللبسه الاخوان. شوف اللهم بارك اللبسه كيفاش كتجي فيها. هذه من جهه، الجهة الثانية كتلبس على واحد الطريقة واحدة اخرى الاخوان. بالنسبة للناس اللي ما كيحملوش يديروها في الجيب كتلبس بطريقة واحدة اخرى الاخوان. خلاص la qualité راه ما كنهضروش عليها. كتلبس على هاد الطريقة هذه الاخوان. ها انت اخويا شوف الاناقة كيفاش دايرة، كدير صويك ديالك بحال هكا كتولي قاوري، فهمتي؟ واخا انت مغربي. ها انت اخويا تلبس على هذا الشكل هذا وعلى هذا الشكل هذا، يعني عندها جوج ديال اللبسات الاخوان زوينين. اثمنه راه جد مناسبة و la quantité الاخوان موجوده، الناس ديال الجملة والناس ديال ال détail الاخوان، الكمية راه موجودة وبزاف ديال الطبعات. عندنا الطبعة ديال نايك فيها الاخوان، عندنا الطبعة ديال نايك فيها، عندنا ديال هيغلوند. زيد اخويا الطبعات اللي عندنا، عندنا الطبعة ديال الياماها، عندنا الطبيعة اللهم بارك اللي معروفة، الطبيعة ديال الثانية، الناس ديال الثانية الاكس ميل ارميل. بالنسبة للموطار حتى هي طبيعة عندنا ديال الموطار، بالنسبة للمستعملين الدراجة ديال الموطار الاخوان. عندنا الطبعة ديال اديداس والطبعه ديال جوردن، الناس ديال الاناقة الاخوان وال sport. بالنسبة للكميه الاخوان راهي موجودة، ها انت اخويا الكمية راه موجودة بالمئات ماشي شوية. بالنسبة لواحد l'article واحد اخر الاخوان، جبنا article جديد وزوين اللي هو هذا الاخوان. بالنسبة للناس مستعملين دراجة ديال الهيغلوند، الناس اللي مستعملين الدراجة ديال الهيغلوند، جبنا لكم ال cache ديال ال coussin. بالنسبة لل cache ديال ال coussin الاخوان فراه صحيح، جلد imperméable حتى هو وصحيح. هانتوما الاخوان جليد تخافش منه، خدمة متقونه اللهم بارك و simple وزوينه. اجي اخويا زيد عندي نلبسو هاد ال coussin هادي. هو 70 مليون. هكاك. هذا خويا لبسوها، شوف كيفاش كيجيوها. انت خويا شوف كوسانه كيف كاش كانت، كيفاش ولات ملي تلبسات. انت خويا جميع الحواف اخويا، الطبيعة ديال les glandes mouton، وحتى هي راه موجودة بمجموعه ديال الالوان الاخوان، موجودة في هذا الشكل هذا حرش، موجودة في الطبيعة هذه، موجودة في الطبيعة هذه. بالنسبة للكحل هادو راه موديلات مختلفين، وموجودة في هذا ال simple هذا في الكحل. الالوان اللي موجودة فيهم عندنا الكحل بالاحمر، وعندنا موجودة في الاحمر بهذا اللون هذا الاخوان، وعندنا موجودة في هذا ال gris هذا. يعني كان عندك موتور حمر كحل gris، راه موجودين الاخوان les pochettes ديال ال coussins ديالهم، وموجودين حتى هما بالكميه، اللهم بارك. ها انت شوف الكميه، راه كنبيعوا بالجملة الاخوان وبالتقسيط. ها انت الكميه ملي كنهضروا على الكمية 100، 200، 300، 400 pièces الفوق. وحتى بالنسبة للناس ديال ال détail فراه عندنا كنبيعوا بال détail وكنبيعوا بالجملة الاخوان. فراه عندنا الاخوان هاد الشكاكر هادو اللي هما بارك، حاجة نقية وداويه على راسها بلا ما ندويو عليها حنايا، كلها جلد اللهم بارك. الطبيعة ديال الياماها، الجليد ديالها زويون، جايبه سماطي صحاحين ومزيانين. بالنسبة لداخل الاخوان كي دايرة، شوف جايبه شكيكره ديال ال PC هنا، الجيب ديال ال PC، وجايبه الحاجة اللي زوينة شكيكرات ديال الماء. ها انت جايبه جنيب هنايا فيه جيب ديال الماء، وهنا الجيب الثاني ديال الماء. جاية الشبيكه اللهم بارك على حساب العرق، دخل الهواء في الموتور. هادشي كنقول لكم الاخوان راه spécial ديال les motards باش تكونوا عارفين. الطبيعة ديال الياما وديال المونستر كتجي شكيكيره انيقه الصراحة الله في جنيب هكايا، ولا كتلبسها كتجي شكيكيره انيقه اللهم بارك وزوينه بزاف. بالنسبة les bâches الاخوان فراه عندنا les bâches ديال المواتر جميع ديال الاحجام والقياسات الاخوان، من ال M، من ال S، ال XL، double XL، حتى الماطر الكبار راه عندنا البيشان ديالهم الاخوان. والعدد كما كنقولوا عندنا بالجملة وعندنا بالتقسيط الاخوان. بالنسبة les casques ديال BYB الاخوان فراهم موجودين، عندنا les marques ديال les casques ديال BYB، les casques ديال فولغا، les casques ديال سيفن، les casques ديال الريسينغ الاخوان، les casques شارك هما اللي كيجيو هكايا، جايب واحد la qualité اللي هي زوينة بزاف. زيد لعندي شوفوا ال client. انت خويا مولات الطبيعه، انت شوف ال casque الطبيعة ديالو كي دايرة من الداخل ومبطن اللهم بارك. الحواف ديالو شوف كيفاش دايرين، casque الصح والعمل الاخوان. اخوان هذا الشيء هذا اللي كاين عندنا حاليا متواجدة الاخوان، البياس ديال البيكر كروس، البياس ديال البيكر بيدو، البياس ديال الايغلوند، البياس ديال الموطار الاخوان، les casques، les pièces de rechange بالنسبة les phares، بالنسبة لل pièces الرقيق خضر عندهم السي بدر لهنا يشوفوا. فراه الكمية موجودة في المرايات، في les embrayages، في l'accélérateur، في كل شيء الاخوان موجود وكاين بال quantité بالكميه. تحياتي الاخوان، هادشي هذا اللي كاين، والسلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير. تحياتي.